احكي. شحكي؟ شنو شحكي؟ احكي لك نكتة. نكتة على الحبل؟ حبل لو جاب. يعني شنو؟ يعني حبل لو جاب. جاب لو رصاص. رصاص لو كتشب. كتشب واسكت لعد. لا تأخذ الأمور بشكل جدي، أخذها بشكل بيبيتي. هاي فد يوم واحد سكران شافوه ياكل بخاشوقة طويلة، قالوا لي ليش تاكل بخاشوقة طويلة؟ قال لهم والله الدكتور قال لي ابتعد عن الاكل. هاي مرة حرامي طاب على بيت لقى رجال وزوجته، فلزم زوجته وحط السكينة برقبته وقال لهم اعطوني الذهب الموبايلات. فالرجال قال له اخذ كل شي بس عوفها. فهذا الحرامي عينه قامت تدمع وقال معقولة اكل حد هسه رجال يحب مرته؟ فالرجال قال له لا، بس مرتي راح تجي بعد ربع ساعة. هاي فد يوم الشيطان انهزم للعراق، قالوا لي ليش انهزميت؟ قال لهم علمتهم على الغش وعلى الحواسيم، بالاخير اخذوا بيوت وكتبوا عليهن هذا من فضل ربي. هاي فد يوم واحد اسمه مفتاح مات واهله ما زعلوا عليه. ليش؟ لان عندهم نسخة ثانية. هاي مدرس سأل طالب سكران قال له ادخل كلمة سكر في جملة مفيدة، فالطالب قال له شربت الشاي في الصباح. بعد وين السكر؟ بالشاي. هاي اكو فد يوم واحد عنده ليرة بتركيا، ليرة حديدية كانت معوجة، فوداها للحداد يعدلها. فحداد قال له روح ربع ساعة وتعال، فهو راح ويجاوره ربع ساعة، كمل له الليرة. قال له ايش قد الحساب؟ قال له ليرة. قال له خذها. زين انت تدري اذا قعدت ب3 بالليل وصيحت بصوت عالي 3 مرات شي يصير؟ ايش راح يصير؟ راح يجاوبوك يموتك كتل. هاي اكو فد يوم طالب سأل المدرس قال له استاذ يصير الواحد يتعاقب على شي ما سواه؟ قال له لا طبعا حبيبي. قال له لعد اني ما سويت الواجب. هاي فد يوم واحد تأخر الراتب مالته وقاعد ما عنده مصرف ضايج، كان مرته نزعت المحبس مالتها قالت له هاك حبيبي هذا المحبس مالتي بيعه وتصرف بيه. فهذا ظل يبكي يبكي يبكي، هي قالت له حبيبي لا تبكي هذا المحبس انت جبت لي اياه. قال حبيبتي ما هذا المحبس مو ذهب. هاي اكو غبي قرر ينتحر، صعد للسطح فشاف الناس كلها التمت بس ما انتحر. ليش؟ لأن نزل يشوف شكو. هاي فد يوم واحد سلم على غبي قال له شلونك شلون صحتك؟ الغبي قال له ما صحتني انا جيت. هاي اكو 3 جهر راحوا على ابو دكان، فواحد منهم قال له عمو عمو اريد نفاخه، فراح ابو الدكان جاب درج وصعد يجيب نفاخه ونزل. فالثاني قال له عمو انا هم اريد نفاخه، فقال له عمو انا مو هسه صعدت غير تقول. فراح صعد جاب نفاخه، فبوع على الجو الثالث قال له عمو انت هم تريد نفاخه؟ قال له لا، فنزل كان يقول له عمو اريد نفاختين. فد يوم واحد متدين تحارش ببنية ذبلها السبحة. واحد خابر زوجته قال له طلع بس شنو ما افتهمت؟ هذا واحد خابر زوجته قال له حضري نفسك اليوم نتغدى برا. رجع من الشغل لقاها حاطه الصينيه بالشارع. هاي فد يوم غبي يشتغل كهربائي، جتي عليه وحده مرة قالت له الجرس مال بيتنا عطلان تقدر تجي تصلحه؟ قالها تدللي شغلة نص ساعة وأنا يمك. اجت ورا ساعتين قالت له اخويا شو ما جيت صلحت الجرس؟ قالها والله جيت ادق بالجرس ما حد طلع لي. هاي فد يوم واحد سأل عراقي قال له انتو ليش حكيكم بس شب وستم؟ سب وشتم. قال له هذا يا كلب ابن كلب قال لك. مرة واحد اهله علموه الادب والاحترام، قام يدق باب الثلاجة قبل ما يفتحها. فد يوم واحد امه قعدته من النوم، تاخر على الدوام، قالت له قوم يوم تاخرت على دوامك. فهو مطفي، قام لبس بدلة اخوه الشرطي، وقف قبال المراية، كان قال بعم غير مطفية قعدت اخوي عبال هاني. اكو فد يوم واحد يمشي ويا حبيبته، فحبيبته قالت له اريدك تقول لي حكي يخلي قلبي يدق بسرعة. قال اخوك ورانا. اكو فد يوم واحد الفار لعب بعبه ابن ابو زياد. واللعب لعب بعبه. عبه. عبه. عبه لو خاله. الو الو، test test، الو علي شاكر يوم. خلاص، لا انت. خادم خادم. يلا يلا. ايش بيك؟ ايش بيك رحمة دينك؟ ايش بيك رحمة دينك؟ صفطة هذا. يعني حبل لو نسيت ما ايش اقول، مو زين تذكرت، اعيد حبل. يعني حبل بس ها يا اخي. قزر قط عبالي اعيد ذيك. كان قال ربي مثل ما قلت لك البارحة. تدري صيح صيح. تدري ما يسائل بس السؤال مو مائل. لا لا. شوف بعد هاي اللطمه راحت. يا ابو عبد الله لا تموت. خاله تقول لي خاله خاله على الشحن، قوم اقعد وقول لي شحن. يابا رحمة دينك. شنو يضحك؟ قوم عبد الله، قوم عبد الله. خاله قلت لي خاله خاله على الشحن، قوم قوم وقول لي شحن شدات عطر القالي. قوم عبد الله. يا بابا روح ميت، اعمل نفسك ميت، اعمل نفسك ميت، اعمل يا ناس خلي يعمل. يلا. يلا. خلي يعمل نفسه ميت.